يلا توكلنا على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حلقة النهاردة بعنوان أخطر أحداث القرن ومفاجأة لترامب، مفاجأة كبرى أعلن إن هو يعني هيقولها أو هيعملها، وصدمة في إسرائيل، ونووي باكستان في أي لحظة، وفي أحداث أخرى هنتكلم فيها إن شاء الله. لكن الأول هنبدأ بالتطورات الأخيرة بتاع امبارح بالليل، التصعيد اللي حصل او بداية الحرب اللي حصلت ما بين الهند وباكستان، او العدوان الهندي على باكستان، عشان نصحح الكلام، لان الحكاية ان الهند قصفت حوالي 9 مواقع اغلبها مساجد وللأسف معاهد دينية، وبيتكلموا ان احنا قصفنا مواقع إرهابية. طبعا اي إرهابي في الدنيا زي مثلا كان اللقيط بيدعي ان هو بيحارب الارهاب، وهو ابو وام الارهاب، هو السورس بتاع الارهاب نفسه. وبالتالي الهند زيها زي كان اللقيط اتبعت نفس الخط. والمشكله مع ان السعوديه المفترض موقفها متضامن مع باكستان لانها اقرب لباكستان من الهند، لكن القناه العربيه استخدمت نفس المصطلح، بتقول القوات الهنديه قصفت مواقع لارهابيين في باكستان. حاجه يعني دي اسمها الدعاره الاعلاميه والانحطاط الاعلامي. لما نيجي نشوف خبر بيتقال بهذا الشكل في وقت فيه صراع محتدم بهذا الشكل، احنا كده وصلنا للقاع بكتير يعني وعديناه. طيب ايه الخطورة في الموضوع؟ وليه بقول اخطر احداث القرن؟ اللي حصل امبارح هو قولا واحدا اخطر ما حدث مش في القرن، في التاريخ. ليه؟ لان الاول مرة يحصل مواجهة نووية او مواجهة ما بين دولتين نوويتين. تقول لي ازاي يا عم كان في حرب باردة؟ اقول لك طول الوقت امريكا بتدخل حروب وفي حرب باردة، لكن ما حصلش حرب حقيقية ما بين دولتين نوويتين الا امبارح بالليل مع بداية الكلام. طبعا اللي حصل اسلج صدورنا جميعا امبارح. باكستان، وعلى عكس ما كانت تتوقع الزفت اللي هو الهند ومودي لهبل، غيرت المعادلة تماما، قلبت الترابيزه على مش بس الهند، ده على الهند وعلى داعمين الهند زي امريكا واسرائيل وفرنسا وبريطانيا واستراليا، كل دول الفرقه الداعمه للهند. تمام؟ ايه اللي حصل؟ حصل باختصار شديد يعني، وده يبين لك ايه الحكايه. الهند اسقطت باكستان اسقطت 5 طيارات، هما كالتالي: 3 طيارات من نوع رافال الحديثة، طيارة سو 30 اللي هي سوخوي 30 برضو حديثة جدا، وطيارة كمان ميج 29 فرنسية. فاحنا بنتكلم على 3 طيارات من نوع رافال فرنسية، وطيارة روسية اللي هي سو 30، وميج فرنسية برضو 29. ضربتهم فين بقى؟ مش لما اخترقوا المجال الجوي الباكستاني ودخلوا باكستان مثلا، ده ضربتهم جوه الهند وهم لسه طالعين. تمام؟ الحكايه دي كانت صدمه شديده جدا، وبتقول ان فيه كلام تاني خالص. طيب هتقول لي يا عم ده يمكن دي مواجهات وهتعدي، وارد، بس انا بقرا تاريخ كويس، وكل اللي حصل خلال الفتره اللي فاتت قبل امتلاك الهند وباكستان النووي حماده، واللي احنا بنتكلم فيه ده حماده تاني خالص. ليه؟ لان من بعد ما الاثنين امتلكوا النووي كانوا بيبعدوا تماما عن المواجهه المسلحه والتصعيد بهذا الشكل، لدرجه انهم كانوا بيوصلوا ان هم يضربوا بعض بالعصي، بيتخانقوا كده، كلام فاضي يعني، احتكاكات وكلام عبيط وتصريحات. لكن مواجهه حرب، احنا امبارح شفنا الدبابات بدات تتحرك، دبابات الباكستانيه على الحدود مع الهند، ولذلك احنا بنقول ان احنا على شفا حرب نوويه. كان في حلقه هنا وهحط لكم الرابط بتاعها، ازاي هيحصل لو حصل حرب ما بين باكستان والهند واستخدموا نص الترسانة بتاعتهم النووية، ايه اللي هيحصل في العالم. احنا بنتكلم على ابادة لنص الكوكب على الاقل. الكلام ده مش من اثار التفجيرات والاشعاع بس، لا، الكلام ده نتيجة ابحاث اتعملت على الغبار النووي والسحابة النووية اللي هتغطي الارض خلال 4-5 اسابيع لحد اقصى 6 اسابيع، وهتفضل مستمرة ل10 سنين، وده هيعمل مجاعة هتقضي على الأقل 3-4 مليار بني آدم في جميع أنحاء الكوكب. دي يا جماعة أبحاث علمية بالورقة والقلم، 1 زائد 1 بيساوي 2. نص الترسانة بتاع باكستان والهند هي تعتبر نص في المية من كل
القنابل النوويه بتاع الدول النوويه. انت فاهم؟ نص في المية، مش 1%، نص في المية ممكن يقضي على نص الكوكب، نص في المية. خليها من عندنا 1%. امال ال 99 هيعملوا ايه؟ 99 ممكن يقضوا على الكوكب على الاقل 10 مرات. ولذلك احنا بنتكلم على حاجات غير تقليديه، وبنتكلم على خطر هو الاكبر والاخطر والاعمق وكل حاجه على مر التاريخ. لان ما حصلش في التاريخ ان الارض العقيده النوويه بتاع باكستان، وفي فرق ما بين العقيده النوويه بتاع الهند. الهند لما عملت النووي واعلنت عنه قالت لك ان احنا النووي بتاعنا للردع بس، يعني هندافع بمعنى ان احنا يعني مش هنضرب الاول. اما باكستان ما قالتش كده. ليه؟ لان باكستان عامله النووي بتاعها علشان الهند مخصوص. الهند عامله النووي بتاعها علشان لو حصل حرب بينها وبين الصين او بينها وبين باكستان، فالهند عامله النووي لاي حد، وبالتالي علشان ما يحصلش عليها عقوبات فقالت الكلام ده. لكن باكستان الوضع بالنسبه لها مختلف. باكستان عملت النووي، عملت القنبله النوويه على ايد العالم الله يرحمه عبد القدير خان اللي انقذ باكستان. عملوها علشان يوقفوا اي مطامع هنديه ويوقفوا اي هجوم هندي، لان الهند بالنسبه لها باكستان هي العدو الاول، وبالتالي باكستان بقى الهند بالنسبه لها العدو الاول. وبالتالي لما عدوك الوحيد والاكثر خطوره على حدودك يكون عنده نووي، فانت لازم تسعى. ولذلك باكستان النهارده امام تحدي، وهي اقرب لاستخدام النووي من الهند. بمعنى باكستان لو احنا هنتكلم مثلا، وركزوا معايا في الارقام دي علشان دي هتوضح كتير في موضوع القوه العسكريه التقليديه. القوه العسكريه التقليديه عدد الجيش في الهند 1.5 مليون تقريبا، 1.455 في باكستان 654,000 جندي. تمام. عدد الطيارات العسكرية في الهند 2200 وفي باكستان 1400. عدد الطيارات المقاتلة اللي وقع منهم 3 يعني كانوا لحد امبارح 513، النهارده 508. في باكستان 328. المروحيات 899 للهند، 373 لباكستان. الدبابات 4200 في الهند، 2600 في باكستان. المدرعات 148,000 للهند و17,500 في باكستان. المدفعية 4075 في الهند و3290. في الاسطول البحري 293 قطعة في الاسطول البحري الهندي و121 في الاسطول البحري الباكستاني. حاملات الطائرات الهند عندها 2، باكستان ما عندهاش. تمام. الغواصات الهند عندها 18، باكستان عندها 8. الفرقاطات الهند عندها 14 وباكستان عندها 9. كده احنا بنتكلم ان الهند على الاقل ضعف القوة التقليدية لباكستان. هو ده بالظبط سبب ان باكستان هي الاقرب، لان باكستان عندها 170 رأس نووي والهند عندها حوالي 150. يعني في فرق بغض النظر، حتى لو الهند عندها اكتر، لكن هنا العدد ما بيفرقش كتير. 10 زي 20 زي 100، الدمار واحد هنا، لان 10 كفيل انها تخلص كل حاجة لو اتضربوا في مكان صح. باكستان عندها منظومة صواريخ حديثة جدا. عندها الاخطر بقى دلوقتي الدفاعات الجوية اللي قدرت من خلالها توقع 5 طيارات جوه المجال الجوي للهند، مش في باكستان. يعني مش قبل مثلا ما ييجوا يضربوا، لا لا لا، احنا بنتكلم على ان هم لسه ما طلعوش من الهند في اتجاه باكستان عشان يضربوها، وحصل الكلام ده. تمام. طيب دلوقتي الموقف بيتصاعد. رأيي ان لازم الموقف يتلم. الصراع فيه اطراف كتيرة. الصين بالنسبة لها ورقة باكستان مش هينفع تسيبها، مش هينفع تفقد ايران وباكستان في وقت واحد والا انتهت. ليه ايران وباكستان؟ لان ايران هي الحليف الاقوى في الشرق الاوسط، ولو فقدت ايران بشكل كامل هتفقد نفوذها في الشرق الاوسط كله. ده الصين في حربها دلوقتي قدام امريكا. تاني حاجة باكستان هي اساسي في طريق الحرير اللي بتعتمد عليه الصين النهاردة في تجارتها الدولية. تمام؟ طيب وبالتالي
ده طبعا غير المواد الخام وحاجات كتيرة جدا الصين بتعتمد عليها من باكستان ومن ايران وغيره. ايران مثلا اغلب بترولها بيروح للصين النهارده وباسعار قليله، وبالتالي احنا امام حرب مش على مستوى الهند وباكستان زي ما قلنا في الاول، على مستوى امريكا والصين. ليه بقول ان الموضوع هيتلم؟ لان حسب ما ارى، لان في العاده زي ما جرى قبل كده يعني ان التصعيد بيوصل للحد الاقصى وبعد كده يتلم، بيشد الفيشه في اخر لحظه. حصل ده في ازمه الصواريخ الكوبيه، وحصل عده مرات، والارض كانت معرضه للنهايه باي زرار غلط. وبالتالي النهارده الموضوع مش مختلف عن الحالات دي، الا في حاجه واحده بس، ان الصراع مباشره ما بين دوله عندها نووي ودوله عندها نووي. فسيطره الحليف، يعني مثلا سيطره الصين على باكستان مش 100%، يعني مش هتقدر تمنعها بشكل مكتمل. لو تعرضت باكستان لضربه مفرطه حتى لو تقليديه، تمام، لو اتأذت قوي ومش هتقدر ترد بالسلاح التقليدي، هتروح ضربه نووي فورا وخلصت. ليه؟ لان لو ردوا نووي هترد هي كمان نووي والعالم كله كده خلاص. فاحنا امام حرب عالميه ثالثه بشكل كامل. طيب في حاله برضو تطور الصراع، احنا بنتكلم على دخول اطراف تانية في اللعبه. اطراف زي مين داعم مين باختصار، وعشان تعرف الملابسات بقى والحاجات الغريبه. باكستان داعمها رقم واحد الصين، تمام، تركيا، ايران، وللاسف احنا بنتكلم هنا شو بقى اختلاف العقيده مع اختلاف المواقف السياسيه. افغانستان مش داعمه، ودي شيء غريب يعني. الهند داعمها مين؟ داعمها الامريكان، داعمها الانجليز، داعمها الفرنسويين، داعمها اسرائيل طبعا. واعلنت اسرائيل الكلام ده في فيديو حضراتكم منتشر للهنود في احد محطات القطر وهم بيدوسوا على 3 اعلام، العلم الباكستاني والعلم بتاع بنجلاديش وعلم فلسطين. الهند بالنسبة او البوذيين او عباد البقر تحديدا، كراهيتهم واستهدافهم وعدائهم مع المسلمين لا يقل حقارة ولا سوء عن الصهاينة. والله يمكن بيفوقوا بعض الاحيان. تخيل بقى، لانها عندها حقد دفين. يا جماعة دول قتلوا غاندي زمان لما بس كان بيتكلم بشكل معقول في اطار ان احنا ونتعايش، وقتلوه خلصوا عليه. وده مين بالنسبة لهم؟ ده زي اله. مع كده قتلوا الههم علشان بس حقدهم على المسلمين. ولذلك هم مش خطر عادي، محدش يفتكر. ولذلك النظم الهبلة اللي بتعتقد ان هي ممكن تكون حليفة لذيذة جميلة مع الهند، انتوا هبل، انتوا متخلفين عقليا، انتوا بالظبط انكم رايحين زي الايه الخروف العبيط اللي رايح يستخبى في مكان كده مليان ديابه وفاكر ان هم يحموه يعني. الله لا حول ولا قوه الا بالله. المشكله احنا بنتكلم يا جماعه قدام خطر وجودي علينا كلنا، مش خطر على باكستان. الهند لا تقل خطوره عن الصهاينه، اقسم بالله لا تقل خطوره عن الصهاينه بشكل او باخر، احسبها زي ما تحسبها. ولذلك مين عارف الخطر ده؟ اللي منهم بقى باكستان. الباكستانيين عارفين خطوره الهنود عليهم. احنا بسم الله ما شاء الله الهند اغلب دخلها، بقت الهند من الدخل بتاع الهنود في الخليج، من الاستثمارات في هنود في الخليج مليارديرات، وعندهم مشروعات بنت كلب، وفلوسهم كلها مش للبلد اللي هم بيعملوا فيها، بتترحل اول باول. وللاسف احنا بقول لك اقسم بالله احنا في حاله من العبط والعته المغولي اللي ما عديناش بيها كأمة عربية في حياتنا. احنا داخلين في مرحلة يا جماعة مش ممكن. وده اللي بيفسر ازاي الفيران والصراصير في العالم بتتنطط على كتافنا بهذا الشكل. طيب مفاجأة ترامب الكبرى، نروح للموضوع ده بسرعة كده. ايه حكاية المفاجأة الكبرى اللي عمال ترامب يقول لك احنا هنعلن عن مفاجأة كبرى اثناء زيارتي ولا قبل زيارتي للسعودية والامارات وقطر؟ هو يزور 3 دول، وبالمناسبه هو بيعتبر ان الشرق الاوسط كله ال3 دول دول. ليه؟ لانه بيعتبر ان هم دول اللي بيدفعوا بسرعه. ايه هي ممكن تكون المفاجاه الكبرى اللي بيعلن عنها ترامب؟ طيب عندي 4 احتمالات مش هيخرج منهم. الاحتمال الاول اعلان التطبيع
تمام ما بين السعودية وإسرائيل. دي بالنسبة له إنجاز تاريخي وكبير وحاجات كتير جدا، وهتسمعها في توقيع اتفاقية أبراهام ما بين السعودية وإسرائيل. ويلا يا أولاد أنا جاي عشان إيه؟ أظبط الدنيا وأحقق حلم إسرائيل في التطبيع المغزي مع الدول العربية، وأهمها أهم دولة إسلامية هي السعودية. انتوا عايزين مين بقى هيقول بعد ما احنا سعوديه وطبعنا معاها؟ مين اللي هيقول بقى اصل ده الكيان الصهيوني واصل ده عدو؟ خلاص. هو عايز يوصل لدي، تمام، على اساس ان هو يأمن لاسرائيل مقعد رئاسه الشرق الاوسط الصهيوني اللي هم بيحاولوا يرتبوا له تمهيدا لاسرائيل الكبرى. الكلام ده على حساب مين؟ على حساب العرب المنبطحين اللي للاسف الشديد وصلوا بالأمة لمستوى من الحضيض لم تصله في أي وقت في التاريخ. حتى أيام التتار كنا بنقاوح، لكن دلوقتي مفيش مقاوحة، دلوقتي في خنوع، فيه جهل، في انحطاط ملا الشعوب، فيه تغييب كامل لمعايير أساسية عندنا زي الشجاعة، زي إن احنا ما نقبلش قلة الأدب وقلة الكرامة اللي بتحصل فينا. كل ده خلاص. عشان كده هي المشكلة ليست في النظم وليست في الحكومات وليست في السياسات، المشكلة الشعوب هي من تحولت لمنطقة لم يحدث في التاريخ انها دخلتها، وربنا يسترها. طيب اول حاجة زي ما قلنا بالنسبة للموضوع المفاجأة الكبرى هي اعلان التطبيع السعودي لإسرائيل. تاني حاجة صفقة كبيرة، لان احنا ما نعرفش هو يقصد ايه مفاجأة كبرى للامريكيين ولا لمين؟ للعالم. لو كانت للامريكيين ان هو بيخاطب الامريكيين وان هيبقى فيه مفاجأة كبرى، وارد جدا تكون صفقة كبيرة اكبر من حكاية التريليون والتريليون ونص، التريليون بتاع السعودية والتريليون ونص بتاع الامارات. ممكن يكون حاجة اكبر من كده تم الترتيب معاه، ويطلع يقول بصوا انا جبت لكم 5-6 مليار تريليون وانا حلو اهو. ده لو كان بيخاطب الامريكيين. 3 اعلان إدارة جديدة لغزة، إعلان إن غزة موضوعها خلص وهنعمل إدارة جديدة. ده ممكن تكون مفاجأة لو كان بيوجه كلامه للشرق الأوسط بالنسبة ليه يعني، وهو على فكرة فيه تسرب الكلام ده. تمام. في حاجة أخيرة اتسربت أو خلاص اتغيرت اتنفذت، ودي ممكن لما هو يعلنها يعتبر إن هي مفاجأة يعني، وهي حاجة عبيطة وهبلة حك شكل، وهي تغيير اسم الخليج الفارسي للخليج العربي. وانا مش عارف يعني ايه اهميه الكلام الاهبل ده. طبعا وتغير الكلام ده على جوجل، لو انت دخلت النهارده على خرائط جوجل هتلاقي مفيش حاجه اسمها الخليج الفارسي والكلام ده. ماشي. هو بيعمل ايه دلوقتي؟ هو بيحاول يدي اي انجازات او اي مكتسبات وهميه للي جاي يمص دمهم. ده في حاله انه قدم اي حاجه هبله زي كده يعني لدول الشرق الاوسط، الدول العربيه، مقابل مص الدم اللي هيمصه خلال الفترة الجاية من الأيام اللي جاية دي من تحركات ترامب. طيب صدمة إسرائيل، هو في خبرين في بعض. الخبر الأول إن ترامب طلع كده من باب للطاق وقال لك إحنا هنوقف عمليات ضد الرجالة في اليمن. ليه يا حاج ترامب؟ أصل هم قالوا لنا وتحايلوا علينا وقالوا لنا لا كفاية كده إحنا هنموت، والنبي وقف يا عم ترامب وإحنا هنوقف من عندنا. فأنا قبلت. الصياغه دي بالظبط اللي قالها. الكلام ده طبعا كلام كذب، وعلى فكره ده اكبر نصاب في العالم حرفيا. ده كذاب ونصاب ومنحط واجوف ولا له اي قيمه، ابن كلب وسخ بيضحك على الضعفاء والهبل والمعاتيه فقط. المهم طلع قال الكلام الاهبل ده. بالمناسبه لسه دلوقتي حالا في الحاج سريع، عارفينه طبعا الحاج سريع بتاع الرجاله في اليمن، طلع بيقول لك ايه؟ بيان القوات المسلحه اليمنيه بشان تنفيذ عدد من العمليات العسكريه. ده الكلام ده من ربع ساعه. منها عمليه استهدفت مطار رامون في منطقه ام الرشراش جنوبي فلسطين المحتله، وعمليه استهدفت هدفا حيويا تمام للعدو الاسرائيلي في منطقه يافا المحتله. وايه كمان؟ وعمليه اخرى استهدفت حامله الطائرات الامريكيه ترومان. لا هري ترومان يا جدع، ايوه هي ضربوها. الكلام ده دلوقتي بعد ايه؟ بعد 2-3 من الجحش البرتقاني لما طلع وقال لك احنا وخلاص، والجماعه بتاع رجاله في اليمن قالوا لنا وتحايلوا علينا وقالوا لنا والنبي
خلاص كفايه احنا تعبنا. بصوا يا جماعه، اسوأ ضربه تلقتها اليمن كانت خلال اليومين اللي فاتوا من الكيان اللقيط. هل الضربه دي قاضيه مثلا ممكن تقضي عليهم وتوقفهم؟ خالص، لا هي ولا زيها. وحتى لو ضربوا، وانا قلتها قبل كده، حتى لو ضربوا بنووي برضو اليمن مش هيحصل ان يتم دحرها او انهائها. الكلام ده مش وارد. تمام. طيب ايه حكايه ترامب لما طلع وقال ان احنا هنوقف ايا كانت الحجه؟ لم يذكر ان هم وافقوا ان هم يوقفوا عمليات ضد اسرائيل. يوقفوا عمليات ضد مين؟ ضد امريكا، ضد القطع البحريه الامريكيه. خلاص احنا هنوقف كامريكا وانتوا هتوقفوا ضربكم لقطاعنا البحريه، وبالتالي هنبقى حبايب. طب مين اللي ما ذكرش في الكلام ده؟ اسرائيل. هم سمعوا كلمتين من هنا اترعبوا. ازاي يعني؟ انت بتبيعنا كالعاده، ودي حصلت كده، بتبيعنا، بتتفق مع اليمن في لحظه كده. طب يعني انت خلاص اتفقت معاهم وهتسحب قطعك البحريه وحملات الطائرات والكلام زي كده من هناك، وهتبقوا زي اللزاز واخر تمام، وهتسيب علينا اليمن؟ ما اليمن عندها صواريخ باليستيه، واليمن لو الصين داست شويه وراها تمام الحكايه هيبقى فيها موت وخراب ديار في الكيان اللقيط. ما ينفعش يا ترامب تعمل معانا كده، انت بتعمل معانا نقص يا جدع، عيب يا جدع. ده احنا يعني الكيان اللقيط ده يعتبر بنت امريكا اللقيطه، وبالتالي كان فيه صدمه حتى الان مش عارفين يعالجوها. طلع تصريحات مجهوله المصدر من البيت الابيض ان الاتفاق اللي ابرم مع اليمنيين ما بين امريكا واليمنيين يشمل اسرائيل. يا راجل طبعا ما فيش الكلام ده خالص. لا الجماعه في اليمن قالوا لهم احنا تعبانين ووقف وكفايه، ولا الكلام الفاضي. الحقيقه ايه بقى؟ الحقيقه صدرت في بيان من سلطنه عمان. سلطنه عمان هي الدوله اللي حللت المشاكل في الاخر، اللي بتيجي كده بصمت شديد، ما تسمحش صوتها كتير، لكن بتيجي بيروحوا لها اي اتنين كبار عشان تحل لهم مشكلتهم لما يتوجعوا. امريكا راحت جري وطلعت على اليمن، الحق انت ده جماعه في اليمن جيرانكم وانتوا ليكم كلام معاهم، حاولوا قولوا لهم اي حاجه. وده اللي حصل على فكره. ويتكوف لما جه برضه جه هنا سلطنه عمان في موضوع ايران، في يعني موضوع المشاورات اللي حصلت والتفاوض اللي حصل. ووزير الخارجيه العماني كان مقعد ويتكوف ووزير الخارجيه الايراني كل واحد فيهم في اوضه في البيت بتاعه. فكان في بدايه المشاورات والمفاوضات ما قعدوش مع بعض في نفس في البيت بتاعه. ليه؟ بعيد عن بقى وزاره الخارجيه والكلام زي كده، علشان يعني يحاول يقرب وجهات النظر. ده فيما حدث في بدايه المفاوضات ما بين امريكا وايران. نفس القصه ويتكوف وهو هناك اصلا طلب من عمان انها تتوسط لدى اليمنيين علشان يتوقفوا عن استهداف حملات الطائرات الامريكيه والقطع البحريه الامريكيه. تمام. مقابل ايه؟ مقابل ان امريكا هتوقف خلاص العمليات. ليه؟ لان العمليات اللي امريكا بتعملها استنزاف بلا جدوى ولا اي حاجه ولا اي نتيجه. بيضربوا النهارده، بيضربوا وهم بيضربوا اصلا بيضربوا في البحر. ومين هنا في نقطه ضعف ايا كان حداثه اللي عنده؟ امريكا فقدت اكتر من مقاتله، اخرها مقاتله اف 15 تقريبا، اللي هي خلال ال 48 ساعه اللي فاتوا وقعت في البحر، محدش عارف هي راحت فين. استهدفت بعد كلامه بساعات، استهدفت حامله الطائرات، ودلوقتي استهدفت تاني من ربع ساعه ونص ساعه لسه طلع في البيان. فاحنا بنتكلم على تصعيد امريكا هي اللي بتستنزف فيه. امريكا ماشيه ورا اسرائيل لحد ما هتغرقها نهائيا، وهيحصل. حتى محاولات النهارده اسرائيل انها تتنصل شويه من اسرائيل وتبدا تلعب لحسابها في مواقف زي اللي حصل في اليمن، الحكايه دي مش هتنفع برضو امريكا. لان امريكا غاصت برجليها خلاص، دخلت في حته سيئه. والصراع الامريكي الصيني النهارده مش هيخلي فيه خط رجعه لامريكا. امريكا عشان تتراجع النهارده لازم تعلن استسلامها تماما للصين. مش بقى لا مش اليمن ومش للصين في الاصل. والصين يعني ايه؟ يعني ما تدعمش الهند ضد باكستان، يعني ما تدعمش اسرائيل ضد ايران. كل ده حسابات. لو امريكا النهارده حاولت تلحق نفسها في صراعها مع الصين، لازم تعمل خطوات كتيره زي ما قلتها كده، خطوات تتعلق بعدم دعم الهند، عدم دعم اسرائيل ضد ايران، وقف العمليات مع اليمن،
وقف حرب غزة، لان كل ده متشبك في بعضه، وبالتالي ما عندهاش اوبشن تاني. هتكمل، فهي بتكمل لنهايتها قولا واحدا. فيه كيانين دلوقتي، الامبراطوريه الكبيره بتاع امريكا بتتحلل وتتفكك وماشيه بنفس السيناريو بتاع الاتحاد السوفيتي بالظبط. هي في اخر ايام الاتحاد السوفيتي. اما الكيان اللقيط فكل خطوه وكل ضربه بيضربها بترد في صدر امه وبتضرب جذوره الهشه المسوسه اصلا وبتقربه من النهايه. لان العالم النهارده كله تقريبا باستثناء الصهاينه فيه شاف هذا الكيان السرطاني على حقيقته. وده بالظبط من بعد ما الجرائم اللي حصلت دي، هو كيان ميت كلينيكيا بيحاول بقدر الامكان يعمل الفجر ده عشان يقول انا قوي انا جامد، تمام؟ زي السرطان بالظبط قبل استئصاله، فبيبقى شرس، لكن في النهايه انت بتستأصله كله. واستمرار الجسد العالمي، مش بس الجسد العربي ولا الاسلامي، بوجود هذا الكيان السرطاني، فهو بيعرض الكوكب كله للدمار. الحكايه دي بدأ الناس كلها تعرفها وبدأت تحس بيها. اللي كان بيعدي مع اسرائيل قبل كده وبيصدق الكذب بمزاجه زي الدول الشرقيه زي روسيا والصين وغيرها من الدول، النهارده الموقف اختلف تماما. لان الصراع اللي فات ده عمل في العالم فريقين، فريق مع وفريق ضد. وبالتالي هتشوف النهارده المواقف والتصريحات طول الوقت، مثلا في المعسكر الشرقي، كوريا الشماليه، الصين، روسيا، فيما يتعلق باسرائيل اختلفت 180 درجه. مين اللي بيضم على اسرائيل؟ اللقطاء اللي زيها، زي اللقيط مودي بتاع الهند، عباد البقر، واخد البقره وطالع على اسرائيل. تعامل بقر مع خنازير مش هيفرق كتير، لكن البقر مع الخنازير لما يبقى فيه طرف ثالث قوي زي الامه العربيه وتحقر من نفسها وتصغر من نفسها علشان تبقى تحت رجلين الخنازير والبقر بهذا الشكل، فدي مشكلتنا احنا مش مشكلتهم. هم لا هم اقوياء، احنا اللي ضعاف مش هم اللي اقوياء. في النهايه دي مشكلتنا احنا مش مشكلتهم. للاسف دوله زي باكستان لوحدها عملت ايه؟ لوحدها، لا هي غنيه عندها ابار بترول مغرقاها، ولا هي مثلا فيها عوامل قوه ولا خالص. علشان هم رجاله، اول ما حست بالخطر عملت القنبله النوويه غصب عن اي حد، وحطت العالم كله قدام الامر الواقع. النهارده بدأت تلعب صح، شافت مين القوة اللي تسند عليها. باكستان كانت مع الامريكان، حولت تحالفاتها زي ما مصر حولت تحالفاتها قبل كده في الحرب ما بين المعسكر الشرقي والمعسكر الغربي والكلام ده. باكستان حولت تحالفاتها في الفترة الأخيرة ما بين أمريكا، لأن باكستان كانت تعتبر منطقة نفوذ أمريكية خالصة مخلصة، تحولت النهاردة للمعسكر الشرقي وراحت ناحية مين؟ ناحية الصين. ولذلك أمريكا بتخسر في كل خطوة وكل غشم بتعمله حلفاء رئيسيين في المنطقة. باكستان يا جماعة هي الحليف الأقوى في آسيا كلها بالنسبة للأمريكان، اللي ارتكزت عليهم طول الوقت طول صراعاتها. المخابرات الباكستانية وصلت لأنها تصنفت أخطر وأقوى مخابرات في العالم، كانت أقوى من CIA. كانت هي اللي بتدير وبتحط وبتشيل في آسيا كله وفي الصراعات بتاع أمريكا في آسيا، تمام؟ النهاردة أمريكا خسرت باكستان تماما، وعلشان كده بتلعب بورقة الهند الحقيرة المنحطة، وعلى أساس إنها تحاول تعمل توازن تاني علشان الهند تقدر تضرب أو تضيق أو تخنق الصين، وفي نفس الوقت تضيق برضو على موضوع باكستان وتوقف التحالف ده عن إن هو ينمو ويحطوا الهند ساندويتش ما بينهم، تمام؟ طيب زي ما قلت خلال الفترة اللي فاتت في تحالفات بدأت تتنسج في المنطقة. زي ما قلنا مثلا إيران بدأت تدعم وتقف هي وتركيا، إيران الشيعية مع تركيا السنية مع باكستان السنية، تمام؟ قدامهم مين بقى؟ قدامهم دول تانية سبحان الله زي أفغانستان مثلا، اللي ناس كتير جدا اتصدمت ازاي أفغانستان تكون ضد باكستان في صراعها مع الهند ضد البقر. بصوا يا جماعة، السياسة للأسف الشديد ما فيهاش الكلام ده. أفغانستان كان صدر أخبار واحنا قلناها هنا إنها هتدعم الهند في لو حصل حرب
مباشرة. بينها وبين باكستان في خلاف حدودي وكان في خناقات لكن هذا الخلاف ما بين دولتين سنيتين في النهاية، والاثنين المفترض ان هم لو ما كانوش حلفاء ما ينفعش يبقوا اعداء، وخصوصا لما يبقى فيه من الناحية دي عباد بقر ومن الناحية دي ولاد كلب صهاينة، ما ينفعش. لكن لقينا للأسف التحالفات بتاخد شكل مش كويس. طيب، ولذلك فيما يتعلق بموضوع صدمة إسرائيل يا جماعة، لو بقليل من الرجولة العربية هتتقزم وهتحط على طريق نهايتها. والله كمان مرة، لم يقوي إسرائيل إلا ضعفنا احنا، لم يجعل من إسرائيل كيان فاجر لقيط بهذا الشكل وكلب مسعور بينهش في كل اللي حواليه إلا خنوعنا احنا. لكن إسرائيل جبانة، أول ما بتحس بقوة اللي قدامها بتبقى زي الكلب الأجرب، الكلب المسعور اللي انت شايفه عمال يهوهو زي الكلب الأجرب، مش لاقي حتة يقعد فيها. للأسف المشكلة عندنا احنا، مش في إسرائيل ومش في أمريكا، خلاص عشان الناس بس. لأن لما احنا نحل مشكلتنا مع نفسنا والكلام ده على نطاق الفرد قبل ما يكون على نطاق الدول، للأسف ربنا يستر. طيب، في موضوع عندنا كمان ان السودان في بيان رسمي قطعت علاقتها تماما مع الإمارات، وطلعوا بيان حضراتكم ممكن أكيد سمعتوه. هنحاول نسمع جزء منه دلوقتي، خليكم معايا لحظة واحدة. هنسمع دلوقتي جزء منه علشان برضو نفهم ايه الحكاية، لأن الحكاية دي لها مبعد. على سيادة السودان تمام، ده مجلس السيادة الانتقالي. بسم الله الرحمن الرحيم. بيان من مجلس الأمن والدفاع. ظل السودان بأثره يتابع ولأكثر من عامين جريمة العدوان على سيادة السودان ووحدة أراضيه وأمن مواطنيه من دولة الأمارات العربية المتحدة وعبر وكيلها المحلي ميليشيا الدعم السريع المتمردة الإرهابية وظهيرها السياسي. وعندما تيقنت دولة الأمارات من هزيمة وكيلها المحلي الذي دحرته قواتنا المسلحة، المؤسسة الشرعية المناط بها الزود عن حياض الوطن والحفاظ على مقدراته، صعدت دعمها وسخرت المزيد من إمكانياتها لامتداد التمرد بأسلحة استراتيجية متطورة ظلت تستهدف بها المنشآت الحيوية والخدمية بالبلاد، وآخرها استهداف نخش بقى على طول كده. العلاقات الدبلوماسية دولة عدوان. اسمعوا كده يا جماعة. أولا، إعلان دولة الأمارات العربية المتحدة دولة عدوان. ثانيا، قطع العلاقات الدبلوماسية معها. ثالثا وأخيرا، سحب السفارة السودانية والقنصلية العامة. دي أول مرة تحصل من سنين طويلة إن دولة عربية تقطع علاقات وتسحب سفراء ومع دولة أخرى. الكلام ده ما حصلش يمكن من زمان، من بعد اتفاقية السلام والكلام زي كده، وأول مرة تحصل مع الإمارات بهذا الشكل قولا واحدا. دي بداية لتطورات لاحقة. الكلام ده حصل بعد إيه؟ بعد حاجتين: بنفوذها وبفلوسها تم رفض الدعوة اللي كانت رفعتها السودان أمام المحكمة الجنائية، واللي بتختصم فيها الإمارات وبتتهمها فيها أنها دعمة للعنف ولحركات الإرهابية اللي هي الدعم السريع. تمام؟ دي حاجة. تاني حاجة، حصل قصف خلال الفترة اللي فاتت في أحد مناطق السودان، قصف قوي بطيارات درون حديثة راحت لمرتزقة ومجرمين الدعم السريع. الكلام ده هم عايزين يغيروا المعادلة، الإمارات عايزة تغير المعادلة تاني. لو حاولت تفكر وتحسبها هتجيب الآلات الحاسبة بتاع الدنيا كلها يعني، وتحاول تحسب هي الإمارات هتستفيد إيه من ده، مش هتلاقي أكتر من في حاجة بتحركها أسوأ بكتير من أعداء الأمة. يعني أعداء الأمة بيبقوا ظاهرين وعارفين وحاطين هدف وتصريحات واضحة لا هم عرب ولا هم بيقولوا لك احنا حلوين واحنا اصدقاء واشقاء حلوين. لكن الامارات خطر جدا لانها بتعمل ده. وبالمناسبه يعني المشروع اللي خدته في مصر اللي هو 50 سنه في هيئه الاستثمار بتاع قناه السويس، مش في قناه السويس يا جماعه برضو عشان نبقى احنا فاهمين الحكايه، ده ملوش علاقه بقناه السويس، ده له علاقه في حوالي حاجه و60 كيلو كده منطقه استثمار هم واخدين منها حوالي 20. تمام؟ المشكله في ايه؟ وانا مش ضد الاستثمار بصفه عامه خالص، لكن الامارات لها سوابق في عده دول منها دول خليجيه، وهي سوابق التسقيع. يعني ايه؟ يعني انت عايز تعمل مشاريع، منطقه عندك جامده وهتعمل فيها مشاريع جامده جدا، تخش تقول لك انا عايزه من ده عايزه من ده بسرعه، عايزه حته كبيره كده، تاخد الحته الكبيره دي علشان ما تشغلهاش، عشان تموتها عليك،
تدفع وتاخدها سنين علشان تسقعها، توقفها، تجمدها. وده بالظبط للاسف الشديد اللي انا شايف حتى الان انه بيحصل. ولذلك هو كم مصنع وكام مليار دولار دخل مصر من الاستثمارات الاماراتيه في مصر؟ احسبوها كده، جاوب على السؤال ده وانت تعرف الامارات عايزه ايه من مصر باختصار. طيب عندي تعليق على كم حاجه حضراتكم اكيد كنتوا متابعينها خلال الفتره اللي فاتت في مصر، وده ليه؟ لانه مؤشر خطر جدا جدا، والنهارده احنا امام كارثه لازم تتلحق. مبدئيا كان فيه البنت المرحومه روان ناصر اللي نزلت انا فيديو اول امبارح يتعلق بقصتها كلها. روان الكلام الاولاني يعني انها وقعت من الدور الخامس وفضلت متسابه اكتر من نص ساعه وهي بتنزف، وماتت وهي بتنزف، وتم منع الطلبه من كل حاجه، من التصوير، من ان هم يحاولوا ينقذوها، من ان هم ينقلوها بعربيه خاصه بتاع احد الطلبه، من كل حاجه. الاسعاف كانت على بعد دقيقه واحده ومحدش طلبها. العميد اللي اتقبض عليه قال باختصار على الدم لما كانت دمها بينزف، مسكينه حبيبتي، بنتي وبنتك وبنت، بيقول وهي بتنزف امسحوا القرف ده على الدم اللي نزل منها. طبعا اتضح بعد كده ان المجرم مدورها وفيديوهات جنسيه مع ليه يعني مع طلبه، والبنت كان معاها حاجه زي كده. حتى الان خدوها او يعني فضلوا يسحبوها كده لحد ما طلعت في الدور الخامس اللي هو اصلا مش للطلبه خالص خالص، واترمت. الشجره اللي كانت جنب الشباك اللي اترمت منه كانت البنت عيني بتحاول تمسكها وهي بيزقوها. بعد ما وقعت الموبايل بتاعها ومحفظتها حاجتها اللي فيها البطاقه كانت جنبيها. واحد ببدله تحس انه نزل من يعني من كوكب تاني خالص، سفينه فضائيه، نزل خد الموبايل اللي فيه الفيلم اللي بيدين العميد وخد البطاقه والحاجات وراح ماشي كده. ليه؟ في الوقت ده كان في محاوله ارهاب للطلبه، ما تصورش، مالكش دعوه، مش بتاعتك، لدرجه ان واحده فيهم حقيره استاذه جامعيه المفترض تعالوا ادخلوا السكشن عشان شوفوا مستقبلهم. طب بالنسبه لمستقبل البنت اللي بيتطحن قدام الناس، فيه مظاهرات طلعت من الطلبه نفسها يعني، والموقف بقى راي عام. اللحظه اللي انا نشرت فيها الفيديو على القناه، الفيديو هنا موجود وما كاتب فيه ما تسيبوش حقها روان ناصر، وتاني بقول ما تسيبوش حقها، دي بنتي وبنتك واختي واختك. لو سيبنا حق البنت دي اوعى تطالب بحق تاني، ما هيبقاش ليك حق تاني. ولذلك انا واحد من الناس، وزي ما كلنا اتحركنا عشان خاطر الطفل ياسين ولسه مكملين في الموضوع، لان انا عارف ان هيبقى فيه ديول وفيه محاولة طمس وفيه حاجات، نفس الحكاية. اتمنى وبحملكم امانة ان انتوا الموضوع بتاع البنت روان ما تسكتوا عنه لحد ما نعرف الحقيقة كاملة، وكل مجرم يتحاسب، وحساب يكون على مرأى ومسمع من الجميع. لان يا جماعة حكمة العقاب هو الردع. يعني ربنا سبحانه وتعالى لما بيفرض العقاب بيفرضه ليه؟ مش بس علشان المرتكب المعصية، علشان التاني اللي واقف يبص فيفكر 1000 مرة قبل ما يعملها. العقاب حكمته هي وقاية المجتمع من تكرار الجرائم المنحطة دي. طيب فيه كمان ظاهرة بدأت تنتشر، موضوع الأطفال، خطف الأطفال، تجارة الأعضاء. هو في إيه؟ هو إحنا في كابوس؟ طب والكلام ده جديد ولا قديم ولا إيه الحكاية؟ يا جماعة أنا حرفيا والله خلال اليومين اللي فاتوا أنا فعلا كنت في حالة يرثى لها. إحنا في حاجة بتحصل في المجتمع عندنا أخطر 1000 مرة من إن مصر تضرب بالنووي، وأخطر 1000 مرة من إن يحصل عليها هجوم من 10 دول في وقت واحد. مصر ربنا يستر عليها. أنا هوريكم فيديو دلوقتي ومعلش اتحملوا صعوبة اللي هتسمعوه. فيديو الطفل أبوه وأمه تقريبا مختلفين، عندهم مشاكل، خدوا الولد وسابوه، أبوه مشي وأمه مشي وسابوا الولد في الشارع. بصوا كده يا جماعة، ثواني كده خليكم معايا لحظة واحدة يا جماعة. وغلاوة النبي أنا مش عارف إيه اللي أنا بشوفه ده. شيروا الفيديو بسرعة. الأب ساب ابنه ومشي والأم سابت ابنها ومشي وقالوا لي استنانا هنا. شيروا الفيديو ده نعرف أهله مين أو أبوه وأمه فين. حبيبي بتعيط ليه؟ مالك بتعيط ليه؟ مش وقف ليه؟ بابا مين وماما مشوا. ماما فين؟ بابا مشوا وماما؟ ماما مشوا.
بابا مشت وماما مشت، وانت اللي معادك كده في الشارع. ماما قالت لي اقعد على الشارع شوية. يعني قال لك اقعد في الشارع ومشيوا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. انت اسمك ايه؟ سيد. انت زعلان؟ قول له ماما وحشتني. ما وحشتك؟ زعلان منها؟ وبابا؟ بابا زعلان مني. زعلان منهم الاتنين؟ انت قمر. اللي انا بشوفه ده بس وجع القلب ده بس. انت عندك كام سنة؟ 4 سنين؟ اجيب لك حاجة حلوة؟ السلام عليكم.